au capital de معرفينوش. متفقين؟ عندي société créée في 1/4 2020 au capital de معرفينوش. Valeur de l'action 100 dirhams. Les apports sont donc un immeuble à 350 000 dirhams. Fonds commercial 550 000 dirhams. Marchandises 200 000 dirhams. Banque 800 000 dirhams. Dette fournisseur par exemple 100 000 dirhams. متفقين؟ pour les gens اللي كيوقف عندهم اللايف اللي عندهم شي مشكل في اللايف راه غير حين تكونيكتين بالويفي تكونيكتاو ب 4G. Donc je continue, c'est pas mal مزيان. خذ معايا هاد l'exemple, كلشي خذ معايا هاد l'exemple. Une société créée le 1/4/2020 au capital de X, valeur de l'action 100 dirhams, les apports sont immeuble, fonds commercial, marchandises, banque, dette fournisseur. Travail à faire. واحد. Trouver le capital. Et le nombre d'actions. Jauge. Classer les apports en numéraire en nature. صافي. Classer les apports en numéraire en nature. 3. قلت لكم دخلوا في الوقت يا صاحبي. Donc 3. Classer les apports purs et simples à titre onéreux et mixte. 4. Passer les écritures de constitution. كلشي ياخذ معايا هاد لي كيسيون رابيدمون. كلشي ياخذ معايا ليكزيرسيس سكريني ولا شوف كيديروا لي بالزربه. كلشي ياخذ معايا ليكزيرسيس. سي بون خديتوه كلشي خدا ليكزيرسيس.
باش كلشي خدا ليكزارسيس. سي بون. دونك كتبها معايا مزيان. ايمن هاني انا نضحك اصاحبي. دونك جو كونتينيو تبع معايا مزيان. هما لي دوني عندي نحاول نصايب ليكزارسيس. شوف اول حاجه لا بروميير كيسيون سيتي دو trouver le capital et le nombre d'actions. تبع معايا مزيان. comment je calcule le capital. Je sais que le capital عنده جوج العلاقات. capital égale l'ensemble ديال les apports moins les dettes. متفقين؟ l'ensemble ديال les apports moins les dettes. لي زابور اللي عندي شنو هما؟ لي زابور هما الحوايج اللي جابوا لي زاسوسي. هما لي زابور اللي عندي ايموبل، فون كوميرسيال، مارشانديز، بنك. دونك غنحط 350,000 بلس 550,000 بلس 200,000 بلس 800,000. هادو هما اش؟ هما لي زابور. متفقين؟ وخصني نقص لي ديت. سا مارش. الا بغيت نقص لي ديت شحال من ديت عندي غير وحده. دونك هادشي كامل ناقص 100,000. نعاود اشنو درت. حطيت لي زابور اللي عندي هذا بلس هذا بلس هذا بلس هذا ونقص منهم لي ديت. تري بيان. دونك لو كابيتال ايغال نحاول نحسبو هو 1,800,000. كلشي خرجت ليه 1,800,000. بادر هنينا بادر وهلا. واش كلشي خرجت لي 1,800,000؟ ديروا لي لونسوم ديال لي زابور موان لي ديت. دونك 350 بلس 550 بلس 200 بلس 800 ناقص 100. تري بيان. هي 1,800,000. انا لقيت لو كابيتال. متفقين؟ كاين العلاقه الثانيه باش كنلقى الكابيتال اللي هي لو كابيتال égal nombre d'actions fois la valeur nominale. متفقين؟ العدد ديال لي زاكسيون فوا لا فالور ديال كل اكسيون شحال تساويه. متفقين؟ من لي دوني النومبر داكسيون عندي لا ما عنديش طالبينو منا. قال لك عطيني تروفي لو نومبر داكسيون. متفقين؟ دونك نومبر داكسيون ما عنديش اكس. الكابيتال عندي وي حسبته هو 1,800,000. لا فالور نومينال هي اش؟ هي الفالور ديال لاكسيون. شحال لا فالور ديال لاكسيون عندي في ليكزيرسيس؟ هاي كاتبين لينا لا فالور دو لاكسيون 100 درهم. تري بيان. دونك الا بغيت اكس شنو غندير؟ اكس ايغال 1,800,000. تري بيان مريم. 1,800,000 درهم سور 100. دونك اكس اللي هو النومبر داكسيون كيساوي 18,000 ياك. دونك 18,000 اكسيون. فهمتوا منين جبتها ولا لا؟ شكون اللي ما فهمش؟ شكون اللي ما فهمش هادشي اللي درت بالزربه؟ باين بوغ تو الموند. ندوز لا دوزيام كيسيون. الا كان باين ندوز بالزربه. لي زوطخ.
دونك جو بونس نكمل. بغيت نعرف واش كلشي باين ولا ما باين. باش ما باينش ما نكملش. يلا لي زوطخ. وي باين. كمل. زيد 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 زيد. باس. دونك جو باس. سبا معايا مزيان. وي سي بون. La deuxième question, c'était quoi? Classer les apports. La deuxième question, c'était classer les apports en numéraire et en nature. هاد الطريقة سهلة. Donc هادي واحد. جوج. Classement des apports. Apport en numéraire باينين. Les apports en numéraire عندي في l'exercice. هما لا بنك. دونك شحال هما 800,000. متفقين؟ les apports en numéraire هما 800,000. les apports en nature كيساويو. تبع معايا مزيان. les apports en nature الا بغيت نحسمهم اشنو غندير؟ غنشد لي زيليمون اللي عندي. immeuble plus fonds commercial plus marchandise. متفقين؟ دونك لا بنك بوحدها اللي اون نيميرو. تري بيان. 800,000. دونك ناخذ لي زابور اون ناتور. لي زابور اون ناتور عندي 350,000 بلس 550,000 بلس 200,000. متفقين؟ ولكن ديما كنقول لكم لي زابور اون ناتور اش خصني ندير لهم؟ اش خصني نقص منهم؟ خصني نقص منهم شي حاجه. خصني كنقص منهم لي ديت. دونك ناقص لي ديت ناقص 100,000 درهم. دونك لي زابور اون ناتور اونتر بارونتيز موان لي ديت. ça marche. دونك 350,000 زائد 550,000 زائد 200,000 ناقص 100,000 شرا تعطيني هي 1,600,000 جو بونس ياك ولا 1,200,000. تري بيان. لي ديت. دونك نتاكد 350 بلس 550 بلس 200 ناقص 100 دونك هي 1,000,000. متفقين؟ حتى لهنا باين شنو درت كيفاش حسبت لي زابور اون ناتور و اون نيميرير. تري بيان. تري بيان. كنقص لي ديت مزيان. دونك 3. La troisième question, c'était de classer les apports en apports purs et simples, apports à titre onéreux et apports mixtes. Apport pur et simple, apport à titre onéreux et apport mixte. Donc c'est pas mal bien. Dire un petit rappel. Donc, quand je dis les apports purs et simples, on met les apports qui ont contrepartie en action. C'est-à-dire les apports اللي ما فيهم لا ديت لا والو. Donc apport pur et simple, on met les apports qui ont une contrepartie en action, c'est-à-dire sans dette. Les apports à titre onéreux. Les apports à titre onéreux, on met les apports qui ont une reprise de dette. متفقين؟ اللي ما عندهمش équivalent en action. اللي هما en général هما les dettes. والنوع الثالث هما les apports mixtes. Les apports mixtes فيهم en même temps les apports purs et simples. Donc mix كتساوي pur et simple plus à titre onéreux. ونجي l'exercice اللي عندي ونحاول نحسب. دونك قلنا les apports purs et simples هما les apports sans dette. ياك ولا لا؟ les apports purs et simples هما les apports sans dette. دونك الا بغيت نحسب les apports purs et simples اللي عندي في l'exercice شنو غندير؟ دونك هما l'ensemble des apports moins les dettes.
متفقين لي زابور بيغ سامبل هما لونسوم ديال لي زابور موان لي ديت. هاد العلاقه كتفكركم بواحد الحاجه ياك حسبناها ديجا شنو هي فاش كتفكركم هاد العلاقه تري بيان دونك هذه هي اش هي لو كابيتال متفقين دونك هاد العلاقه بيغ سامبل هي الكابيتال حسبناه ديجا هو مليون و800 الف درهم متفقين لي ديت عندي غير ديت وحدين هما لي ديت فورنيسور دونك ديت تري بيان ديت فورنيسور شحال كيساويو 100 الف درهم تري بيان ولي زابور ميكس هما لي زابور بيغ اي سامبل بلس لي زابور ا تيتر اونيرو يعني مليون و800 الف زائد 100 الف شحال غتعطيني مليون و900 الف تري بيان تري بيان بين كيفاش كلاسيت لي زابور ولا لا ما بين بيغ اي سامبل ما بين ا تيتر اونيرو وما بين ميكست بين كيفاش درت دونك جو باس كلشي كتب هادشي ياك واش كلشي كتب جو باس دونك هادي كانت troisième question غندوز دابا لا 4e question passer les écritures de constitution دونك كتبها معايا مزيان دونك في les écritures de constitution كتبها معايا مزيان دونك 4 écritures de constitution عندي 3 écritures عندي 3 écritures الاولى كتسمى لا بروميس دابور متفقين او لا سوسكريبسيون ça marche دونك كتبها معايا مزيان انا باقي في ليبراسيون انتيغرال باش نشرح لكم pour libérer le capital باش نليبيري الكابيتال باش لي زاسوسيي يجيبوا لي كابيتال كاين دو ميثود الاولى كتسمى ليبراسيون انتيغرال والثانيه كتسمى ليبراسيون بارسيال ça marche الاولى ليبراسيون انتيغرال يعني الكابيتال غنجيبو كامل في دقه متفقين مثلا عندي مليون ديال الدرهم غنجيبها كامله في دقه هذيك كتسمى ليبراسيون انتيغرال كاينه ليبراسيون بارسيال شنو هي ليبراسيون بارسيال ان لي زابور او النيميرير اللي عندي كنقسمهم ما كنجيبهمش كاملين في دقه نقسمهم على 2 على 3 ماكسيموم نقسم على 4 واش متفقين دونك كتبوا معايا مزيان انا في الليبراسيون انتيغرال عندي 3 زيكريتور متفقين بون ليكريتور الثالثه انا ما عطيتكمش لي دوني ديالها ولكن نزيدهم لكم جو سيبوز que les frais de constitution sont 15 000 dirhams. Je suppose que les frais de constitution sont 15 000 dirhams. C'est pas mal bien. Les écritures اللي عندي 3 écritures. الأولى كتسمى الاولى كتسمى بروميس دابور الثانيه كتسمى لا رياليزاسيون ديال لي زابور très bien او لا سوسكريبسيون promesse d'apport ou la souscription, réalisation des apports ou la libération, ou tel ça, que les frais de
Constitution. تعرفين هذوما لي 3 étapes اللي عندي في libération intégrale ساهلين promesse réalisation frais de constitution ça marche donc نحاول نطبقهم على هاد لو كان اللي عندي la première étape la promesse d'apport donc نخرج ستيلو اخر واخا دونك كتبوا معايا مزيان ليطاب الاولى بروميس دابور اش كيكون فيها لو كونت 3 4 6 1 1 3 4 6 1 جوج associé compte d'apport en société en numéraire كنقسم لي زابور اللي عندي en numéraire et en nature عاوتاني ACAS en nature متفقين هادشي في ان دات لا دات دو كرياسيون شنو هي لا دات دو كرياسيون لو 1 4 دونك لو 1 4 2020 لي زابور اون نيميرير عندي حاجه هي لا بونك 800000 انا كنت حسبتهم ديجا ولي زابور اون ناتور تما كنت حسبتهم هما مليون نقسم لهم لي ديت لا بقيتو عاقلين دونك مليون في الكريدي اش كنحط كابيتال سوسيال واحد كابيتال سوسيال هي مليون و800,000 متفقين هذه هي لا بروميير ايتاب اللي كتسمى لا سوسكريبسيون ولا لا بروميس دابور دونك بروميس دابور La deuxième étape, c'est la réalisation des les apports. تبقى معايا مزيان. Même date. كنحط لي زابور اللي عندي. شنو هما لي زابور اللي عندي؟ Immeuble, fonds commercial, marchandises, banque. Donc, immeuble, fonds commercial, marchandises, banque. نبدا fonds commercial. Fonds commercial. Donc, جوج 3 0. La valeur ديالو شحال 550,000 immeuble c'est-à-dire bâtiment ou la construction جوج 3 جوج دونك نديرو bâtiment شحال لا valeur 350,000 ensuite عندي marchandises la valeur ديالها 200,000 بقات ليا بونك 5 1 4 1 بونك شحال 800,000 ديما في الديبي كنحط لي زابور اللي عندي متفقين في الرياليزاسيون في الديبي كنحط لي زابور اللي عندي متفقين في الكريدي اش كنحط لي ديتس دونك جو مي عندي ديت وحده سي اون ديت فورنيسور 4 4 1 1 فورنيسور 100,000 دابا ما بقاش عندي بروميس ولات عندي رياليزاسيون ياك ولا لا ليطاب الاولى حيدتها دونك هاد لي دو كونت دو بروميس غنحيدهم هاد لي دو كونت دو سبسكريبسيون غنحيدهم كانوا في الديبي غنردهم في كريدي دونك 3 4 6 1 1 3 4 6 1 جوج associé compte d'apport en société en numéraire associé compte d'apport en société en nature دونك 800,000 وهنا مليون متفقين et je continue انا ساليت la deuxième étape qui est la réalisation des apports donc réalisation des apports
مروان مثلا كانوا عندنا هاد لي زيليمون بامورتيسمون ديالهم ما غندخلوهاش ياك بيان سور لامورتيسمون ما كيدخلش في الجورنال متفقين، ولكن لي زيليمون كندخلو بالنت. مثلا عندك باغ اكزومبل عندك ماتريال ترونسبور 200,000 لامورتيسمون ديالو 80,000، غتحطي 120,000 لا فالور غيال. حيت لا بقيتو عاقلين ديك النهار قلت لكم لي زيليمون اللي عندي هنا باش كيدخلوا بالفالور غيال، لا فالور جديده، ماشي لا فالور كونطابل، ماشي لا فالور بروت، متفقين كيدخلوا بالفالور نت. دونك تبع معايا مزيان. جو كونتينيو. اخر ايتاب بقات لي هي لي فري دو كونستيتيسيون، هي اسهل ايتاب. كنحط فري دو كونستيتيسيون في الديبي، فري دو كونستيتيسيون في الديبي، وكنحط باش تخلصوا. غيتخلصوا بيان سور بلا بونك في الكريدي. دونك 2 1 1 1 5 1 4 1. اللايف كيوقف غير حيت ما دايرينش 4 جي. دونك لي فري دو كونستيتيسيون جو سيبوز كراهم، غير جو سيبوز، راه هادشي جبتو غير من عندي، انا كتبتهم لكم هنا. جو سيبوز كو لي فري دو كونستيتيسيون سون دو 15,000 درهم. دونك جو مي هنا 15,000 درهم، وهنا 15,000 درهم. فوالا الا كليون ياسمين تري بيان. دونك فري دو كونستيتيسيون، او نكتبو نيميرو تشيك ولا. دونك نديرو هنا باغ شيك، نيميرو 1. دونك وهنا ندير شيك نيميرو 1. فهمتوا معايا هاد لي زيتاب ولا لا؟ هاد لي 3 زيتاب واش باينين ولا لا؟ الا كليون كيدخل بالبروت، وداك الفرق كنحطو فاش في بروفيزيون. دقه شويه بشويه.